سلام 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 سلام. حرر نفسك، كلمات ترددها بديعة عندما تحدثها لوقت وجيز، هي ثورة أرادتها منذ طفولتها على الإيقاعات الموسيقية لتحرر نفسها من كل القيود المكبلة للفن. مشروع طرحته على نفسها مذ كانت طفلة، أن تنفتح أكثر على العالم وتنهل من ثقافاته المختلفة. بديت في كورال نتاع المكتب primaire، donc وقت اللي حطوني غناء فردي فهمت اللي انا باهي ونعمل جو على الغناء من قبل، حتى والعائلة كي في عرس ولا حاجة غني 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 في اخر السهرين. هي الآن تجوب العالم لتقديم عروض موسيقية متنوعة، ساعدها في ذلك نشأتها في أوروبا التي أثارت فيها عشقها للتراث ولثقافتها الأم، ما جعل موسيقاها مرتكزة على الألحان الأمازيغية والإفريقية، مستعملة في ذلك اللهجة العربية الفصحى واللهجة التونسية. تمشي للغربة من بعد 3 سنين عينيك تحل على هويتك، تشلق بشوية بشوية تولي ترى c'est l'opposition en fait، ال contraste هو اللي يخليك تعرف شكونك انت، شنو اللي يمثل معناتها الثقافة نتاعك ولا التاريخ الجمالي نتاعك. والقلب مجروح نبكي والقلب مجروح. لم تكتفي بهذا القدر رغم صغر سنها، فصنعت موسيقاها الخاصة وأدخلت ألوانا موسيقية أحبتها في لحن واحد أرادته فريدا ويعبر عن حبها وانفتاحها على جل الثقافات، فقد أرادتهم جميعا صوتا واحدا لا متجزئا عبر الوقت. الثورة على الرداءة en général اللي خرجت زادة هي الثورة هذه، والناس اللي خرجت تلاقي في صدوراتها للكرتوش، خرجت زادة عباد تحب تسمع حاجة أخرى مش القوالب. عن علاقتها بالموسيقيين ممن يصاحبون حفلاتها يقولون أنها تلقائية إلى أبعد مدى، تظهر صاحبة مسؤولية في آن، وفي آن آخر طفلة تهوى المرح. بديعة قوية ياسر وحنينة برشا، فما contraste قوية برشا معناتها في رايها، تعطي رايها بالوقت وشوية كيفنا نحن الكل راهو، هذاك علاش نفهموا بعضنا finalement، و même temps حنينة برشا وتحب ال simplicité التلقائية الطفولة كي تحب كان. أحلام كثيرة تملأ بديعة وأصدقائها أن تحمل التراث التونسي والإفريقي إلى العالم، وأن تصافح في الوقت ذاته الشرق والغرب وكل حدود الأرض، لتخلق نمطا موسيقيا خاصا يشبه توقها إلى الكونية مع الحفاظ على خصوصيتها الإفريقية. بديعة أنا نستنى منها l'identité نتاع الموسيقى بالرسمي nord-africaine، هي اللي أنا متأكد نعمل عليها باش تعمل الحكاية هذه اليوم وغدوة وقبل ومازال تزيد تعمل أكثر برشا. استطاعت بديعة في وقت وجيز أن تجلب محبين كثر جاءوا لسماع موسيقاها ومساندتها في مشوارها الفني، على أن تحافظ على مناصرتها لقضايا الأمة عبر فنها. بديعة نحبها برشا خاطر سمعت موسيقتها قبل ما نعرفها كعب، فهمت كيفاش؟ الموسيقى اللي تخدم فيها elle est rebelle، it's real، keep it on وكاهو. بديعة صوت ثوري تونسي أرادته عاليا معبرا عن قضايا عدة داخل المجتمع، مشروع أرادته معبرا عن طموحات شباب تونسي وعربي أراد التحرر من واقع لا يلبي طموحاته.